مش مطلوب من حضرتك ولا من سيادتك ان انت تدي رأي في كيفية او تقول لنا ازاي ندير الدولة المصرية او الشعب. ما فوضش سيادتك او سيادتك ان انتوا تقيموا الدولة المصرية ماشية ازاي، وتقيموا المشروعات، وتقيموا الخطط، خطط التنمية المستدامة دي اللي بيقوم بيها هم متخصصين. فمش مطلوب منك او منك ان انتوا تبدوا رأيكم يعني عاطل مع باطل في اي مناسبة في هذه الامور. لو نركز كلنا في حياتنا وفي ولادنا ونربيهم صح ونركز في شغلنا، الدنيا هتبقى احسن بكتير. وسواء قلتوا او ما قلتوش يعني فالمركب تسير، زي ما بيقولوا القافلة تسير والكلاب تعوي، وتحيا مصر بينا جميعا يدا واحدة.